مصر في حرب أكتوبر سنة 73 كانت محتاجة لخراطيم مية ضخمة ومضخات مية كبيرة عشان تقدر تقضي على خط بارليف. تمام. في الوقت ده مصر ما كانتش تقدر تستورد المعدات ديت، لأن عين العالم كله كان عليها بصراحة يعني. فهيستوردوا المعدات ده يقولوا عشان خاطر الحرب وكده. فجه الرئيس الراحل معمر القذافي، استورد المعدات دي قبل الحرب بتاع اكتوبر بحوالي 3 شهور. استوردها بحجة ان هو بيعمل مشروع كبير اللي هو مشروع النهر الصناعي العظيم، وان هو هيحتاج مضخات المية الكبيرة دي والخراطيم الكبيرة ديت هيستخدمها في المشروع بتاع النهر الصناعي العظيم. وفعلا قدر يستوردها على حسابه المعدات ديت، ودخلها في ليبيا، وخشت بعد كده عن طريق البر لمصر